صباح الخير عليكم الاخوان، كي دايرين؟ نتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في الحياة في اليابان، قناة الحياة اليومية. هذا الفيديو الثاني ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا تكاليف المعيشة في اليابان، حيت بزاف ديال الناس تيسولوا على تكاليف المعيشة، واش غالية اليابان ما دير فيها لا فلوس لا والو. ما طولش عليكم ويلا نشوفوا اليوم شحال غادي تكلفنا. اليوم نشوفوا 10 دولار واش قدنا نشريوه. اليوم غنمشيو الاخوان، اليوم غادي نفطروا مجموعين. اليوم رمضان، اليوم اللي تيقولوا اليوم ليله القدر، ولكن ليله القدر لا يعلم الا الله سبحانه وتعالى. دابا يلاه نبداو على بركه الله الاخوان. 10 دولار اش تقدر دير لك في النهار في اليابان؟ حنا غادي نشوفوا هذه التجربه هذه، وراكم تما وراني هنايا وبلا ما نوصيكم على بركه الله. خصكم تعرفوا الاخوان ان 10 دولارات في اليابان راه هي ثمن ساعه ديال الخدمه الا بغيتي تخدم ياك. ولكن دابا راه ولاو بنادم تيخلص قل من 10 دولار، يعني تقول 10 دولار كانت هي 1300 ين 1200 ين، دابا راه ولات 10 دولار هي 1500 ين، كتحسبها 10 دولار. فراه المعيشه غلات في اليابان، وكاين التضخم والعمله رخاست مقارنه مع الدولار. فراه نتوما غتكتشفوا كل شيء اليوم. دابا الاخوان نجيب لكم التركيله، غنتسناو الطوموبيلات دوز. دابا الاخوان المغرب باقي لها تقريبا شي ساعتين، واليوم الجو مضبب وبارد. تنقول واش هاد الساعتين هادي زعما راني خصني نصور لكم، خصني نمشي للسوبر مارشي نشوف داكشي اللي خصني. المهم 10 دولار غادي نخسروها في شي حاجه باش تشوفوا. بطبيعة الحال 10 دولار ما شريتش لك شي حاجه. حنا غادي نشوفوا التكاليف كيفاش دايره، نوريكم السوبر مارشي الاسعار شحال دايره. دابا كنهضر معكم جاني واحد الرساله، واحد الكومونتير زوين مهم صراحه. قال لك توحشنا هاد الفيديوهات العاديه والبسيطه، كنتمنى تشارك معنا شي حد الا بغى يجي زياره اليابان، شنو الاماكن اللي يزور وياخذ فيها اوتيل. كاين الحلال فين يقدر الثمن لازم يتقدم بثمن رخيص. شكرا على توحشنا هاد الفيديوهات البسيطه، كنتمنى تشارك معنا الاسئله هادو اللي هو قال لك شي حد اللي بغى يجي يزور اليابان. الصراحه اليابان راه بلد راه فيه بزاف ديال المدن، ما عرفتش فين غتجي تزور، لان كل مدينه وغادي تلقى فيها اثمنه في شكل. وراني بحال كنتي بغيتي تجي لطوكيو، فطوكيو راه مكلفه شويه. تدوز من هنايا، اجي نجاوبكم على هذا السؤال هنايا. غنمشي نجلسو ليها نستريحو واحد شويه. دابا حنايا مسركلين تنمشيو للسوبر مارشي. المهم الاخوان جاوبكم على هذا السؤال هذا. هذا السيد هذا قال لك كنت تشوفوا دابا هنايا، قال لك توحشنا هذه الفيديوهات العاديه البسيطه، كنتمنى تشارك معنا شي حد اللي بغى يجي يزور اليابان، شنو الاماكن اللي يزور، فين غادي ياخذ الاوتيل، وفين ياكل الحلال، فين يتقدى بثمن رخيص. المهم بحال هكا. فما عرفتش انا فين غادي تجي تزور مثلا طوكيو، اوساكا، كيوتو. غادي تكونوا هادو هما العالم كيجي كيزورهم. هذا الا جيتي اول مره اليابان فكنصحك دير 3 ايام في طوكيو، 3 ايام 4 ايام، نقول اوساكا 5 ايام. علاش؟ حيت غادي دير مع كيوتو، فهنا غادي ياخذ لك الوقت شويه. ولا عندك الفلوس راه تقدر تزيد تهود لهيروشيما، ولا عندك عاوتاني الميزانيه كبيره راه تزيد تهود لوكيناوا، على حسب الفصل فاش جيتي. المهم انا اللي تنقول بغيتي تاخذ اوتيل، كاينه مناطق زوينه بحال اساكسا اوينو، وكاينه شنو اخر شينجوكو حتى هي راه مزيانه. راه كاين الا مشيتي الشمال ديال شينجوكو راه فيه رخاص، ما تقربش للوسط. بحال الاوتيلات اللي كاين ابا اوتيل طوكيو ان، ولكن تنصحك الا كنتي سولو ترافلر فتمشي للكابسول، راه مزيانين وواعرين، فهمتي. غادي يكلفوك تقريبا الاثمنه، ما نقدرش نقول لك انا الثمن، لان كل نهار كيتبدل الثمن كل سيزون على حسب السيزون فاش جاي. بحال مثلا دابا السيزون ديال الساكورا فالاثمنه ديال الاوتيلات كيكونوا مرتفعين. بالنسبه للفصول اللي تيكون الاثمنه منخفضه ففصل الصيف. علاش؟ حيت تكون فيه الشتاء والشمس. فتنصحك انا بنادم يجي في الصيف. علاش لا؟ تكتشف واحد الحاجه زوينه في اليابان، غير هو الصهد يا خويا والرطوبه. بالنسبه للحلال ما عرفتش نقول لكم الحلال. الا مشيتوا لكيومو سوبا
غنحط لكم التصويره ديالو هنا. غيومو سوبا هو اللي غنمشيو ليه اليوم، حيت اليوم انا ندير لكم شحال غادي تشري 10 دولار غنمشي نتقدى الفطور وداك الشيء باش ما ندوزو النهار كامل. اش غادي نقول لك بالنسبه للحلال الرامين في اليابان كيوصل حتى ل 15 دولار، ما بين 10 و 15 دولار، تيكون 2000 ين حتى 2500 ين، غالي بزاف الحلال الا بغيتي تاكل. فتنصحك تمشي للسوبر مارشي شري السوشي، ولا راه مورا 9 الليل سير السوبر ماركت، راه غادي تلقى كاين هاد غيومو سوبا صعيب تلقاه، ولينا تلقاه في اوينو راه كاين. شوف الصامت، كاين هذا الصامت سميتو، غنحطوا لكم التصويره ديالو هنايا. كاين اي سوبر مارشي مشيتي ليه راه غادي مورا 9 تلقى دوك الاوبينتو، دوك البينتو تيكون فيهم مثلا السوشي والحوت والخضره وداك الشيء شريهم. ما تنصحكش تاكل اللحم ولا الدجاج لان راه ماشي حلال، خصك تلقى فيه حلال. بالنسبه للغيومو سوبا راه فيه الحلال الا بغيتي تشري، ولكن انت راه ما جايش طيب، انا جاي باش تستمتع. فصراحه المساله صعيبه شويه، مكلف الصراحه، مسلم غادي يخسر الفلوس هنايا في الماكله. بالنسبه للمحلات اللي يقدر يشري منها رخيصه، سير اخويا اليونيكلو، الحوايج راه بطاطا. بغيتي تشري شي سوفونيرز داكشي سير دايسو، سير الهاندريان كوين شوب، سير دونكي اوتيل، ولا سير اميوكو. اميوكو كاين في اوينو، راه فيه كلشي، تلقى فيه الشناوه، تلقى فيه الفيتنام، تلقى فيه جميع، تلقى فيه كاع دوك الساكن هاند، تلقى فيه الحوايج كوبي، دوك الكوبي تلقى ديك الكوبيه المزيانه تلقاها هنايا. صافي هادشي اللي كاين الاخوان. ودير السويكا شاولو ديالها حملها في الهاتف ديالك الايفون او الاندرويد، ما عرفتش اش كتستعمل، ومن تمايا غتخلص بها في اي مجال. فهو عندك الحق فيها اللي تشارجيها ما تفوتش مثلا دايرين لها تقريبا 20,000 ين ياباني، اللي هي تقريبا واحد 150 دولار تقريبا. غادي نمشيو لذاك السوبر مارشي ديال غيومو سوب. شوفوا الاثمنه كيفاش دايره، شوفوا 10 دولار شحال تجيب لينا حتى الاخوان. شي دابا غادي في الطريق لقيت هذا مربي مش جار في الزنقه عادي زعما، فهمتي. شوف هذا البارك هذا كيبنيو فيه دابا، راه كتسركل بكم انايا كنجي انت باش تعيشوا. ديال واحد هيا دابا هاد الكوانات هذا يلاه كيتبناو دابا الاخوان، شتي مازال كيبنيو فيهم، شتي هادشي كاين جديد. يا سلام، كاين هاد الشوارع هادي هنا. معظم المنازل اللي كاينين هنايا كتلقاهم متفرقه، شتي تلقاهم متفرقه. عليني خصوصا هاد الشمال ديال طوكيو تيكون فيه بزاف هاد ديال التقاطع ديال التران، الصراحه شيء مزعج بالنسبه لشي واحد اللي ساكن هنا. هنا سهر الله، كاين الهدات. تيعجبني نسايكل الاخوان في راسك. عندي الحق ندوز. شحال واحد تيقول لي الطرقان في اليابان كيتشابهوا، الشوارع راه كيتشابهوا فعلا، كتلقى اختلاف في المنازل. ابتداء من ابريل، الاول في ابريل هاد السنه، هادي الشهر القادم غادي تطبق واحد القانون ديال البطاقه الزرقاء على اصحاب الدراجات الناريه. وهذا القانون هذا فيه بزاف ديال المخالفات، الا درتيهم فغادي تخلص مخالفه ديال ما بين 3000 ين حتى 12000 ين، اللي هي ما بين 20 دولار حتى ما بين 25 دولار، المهم 20 25 حتى 70 دولار.
وهذه المخالفه هذه تعطيك بطاقه زرقاء على حسب اش درتي. الا كنتي جاي مثلا في الطريق المنعكس بالدراجه تهضري على الدراجه الهوائيه، كنتي حركتي مثلا الضوء عدم احترام الاشارات الضوئيه، جيتي في اتجاه المعاكس، وكاينين شي حوايج اخرين. المهم نعطيتكم هي شي حوايج مبسطه فهذا الشيء اللي كاين. وحامل الهاتف، الا كنتي غادي وهز الهاتف حاني راسك على الهاتف ولا شي حاجه، فالله يخواني الله يحضر السلامه وصافي. جبت بكم دوره باش نمشيو للسوبر مارشي نشوف هذاك الشيء كيفاش داير. واش الدرويش يعيش في اليابان؟ انا نقول لكم الدرويش يقدر يعيش في اليابان. كاين هذا المطعم سميتو سايزيريا، مع بزاف ديال الناس قلت لهم سايزيريا المره اللي فاتت، قلت نوريها لكم. بحال قلتي شتيتي مطعم ايطالي وشدوه اليابانيين داروه سميتو داروه كمطعم رخيص. هانتوما الاخوان شوفوا لي راه دايرين فرص العمل شتا ما بين 1300 ين حتى 1625 ين، اللي هي بحال قلتي واحد ما بين 8 دولار حتى 10 دولار حتى 11 دولار، ما بين 8 و 11 دولار بار تايم هنا في سايزيريا. شتا راه رخيصه واقتصاديه. ملي كنقول رخيصه واقتصاديه يعني الا بغيتي تاكل فيها شي لعيبات راه ما فيهاش الحلال. كاينين شي لعيبات تقدر تاكلهم بحال البيض، عندهم واحد البيض والجلبانه واعر. الرو ايغ ما عرفتش كيفاش نقولها، الرو ايغ بحال قلتي بيضه طايبه نص طيبه وتتكون مع الجلبانه مسلوقه، وكاين عندهم هذاك الادامه. كاين شي لعيبات زوينين تكالو الحوت. المهم رد البال فهمتي، كاع الا وحلتي قول لهم راه عندي حساسيه مع الخنزير. نصيحه ما عمرك تقول اليابانيين شي مطعم ولا بغيتي شي بلاصه تبغي اوردري طعام، ف احسن طريقه باش اكسبليني ما تحتاج كاع تشرح لهم الدين ولا ما تدخلش تقول لهم راني عندي حساسيه من الخنزير، الا كليت الخنزير راه غادي نموت. هنا كيديروا جميع الحذر معاك وكيعطيوك الاشياء اللي متيقنين منها هما 100% ما فيهاش غرام ديال الجيلاتين ولا البورك ولا شي حاجه. المهم بالنسبه للبورك باللغه اليابانيه اللي هو البوتا، بوتا نيك، نقول لهم بوتا نيك نيغاتي نانديس، يعني ما تناكلوش دامي، نقول دامي نيغاتي نانديس بوتا نيك اراريغي اريماس، عندي الحساسيه فهمتي. وكنهضر معكم دابا انا طالع في الطلعه. كاين واحد البلان اخر الاخوان اللي بنشرحوا لكم دابا الموضوع ديال هاد الضريبه اللي غادي تفرض على اصحاب الدراجات. عرفتي جيت في الطلعه كاين واحد الحاجه اللي بنناقشها معكم الاخوان، ان الشرطه اليابانيه دابا غادي يوليو رادين البال مع هادشي ديال المخالفات ديال القانون الجديد ديال البلو تيكيت باش يدخلوا الفلوس، حيت راه 90% ديال الناس كيديروا اغلاط بالدراجه، ومن ضمنهم اي واحد، من ضمنهم انا تقدر تغلط لان عرفتي هانت طريق السيارة ديال اليابان بعض المرات كيدوخ عرفتي باش تكون 100% رد البال صعيبه يا صاحبي، توقع لك ستريس. هادي قلبتي يلعبوا الدراري الصغار سالون المدرسه كيجيو كيلعبوا هنا. ايام الطفوله يمكن واحد الملعب ديال البيسبول.
حتى تكونوا ساكنين في هاد الاقامات هنايا. شتي هادو كيلعبوا كره المهم على صاحبي بيزم ديما كيلعبوا البيسبول هنايا. يا سلام دابا ما بقى المغرب والو الاخوان، باقي ساعه المكانه تقريبا ساعه. يا هذاك نمشيو للسوبر مارشي نشوفو اش خصني، المهم داير 10 دولار نشوفو هو هذاك، نشوف اش غادي نشريو. خصني ندوز من هنايا. هذا ما كتسركلو معايا. اول سوبر مارشي الاخوان كاين هذا الوايز مارت تا هو راه زوين، وكاين سوبر غيوم. هاد السوبر غيوم تيكون فيه الحلال، غندخلو نشوفوه دابا. هي الكوب الخضر نشوفو هادشي كيفاش داير. خيزو اللي هو الجزر الاخوان داير تقريبا 2.5 دولار اللي هي 25 درهم، وكل وحده عندها ثمن. هنا البصله دايره دابا راه الاخوان غادي يكون هنا ثمن هذا بالاحمر قبل الطاكس، وهذا هو الاوريجينال برايس 429 ين، بحال قلتي 30 درهم. بصله بيضاء والتفاح ديال الكرونا الاخوان، شحال التفاح هادي باك كامل شحال فيه تفاحه فيها سيدي 11 تفاحه تقريبا، دايره كل 80 درهم هاد اللعيبه هادي. وهادي بطاطا صغيره دايره حتى هي 30 درهم. التفاح هذا باك شحال فيه تفاحه هنايا شتي. بطاطا نقول لكم ارخص ما يكون الاخوان، هي 60 درهم 6 دولار 780 ين، يعني يقول 780 ين افتر تاكس. هذا الخيار الكيوري باليابانيه، بالانجليش كيوكامبر تقريبا 2.5 دولار الوحده. مطيشه الاخوان دايره حتى هي دايره الثمن، دايره تقريبا حتى هي نفس الثمن 35 درهم. وهذا الخيار داير تقريبا دولار ونص، غادي نشريه حتى هو. فيه ثلاثه اللي كاينين. شو الخيار الياباني بشكال الاخوان مختلف. ومطيشه غادي ناخد هادي رخيصه ومزيانه، فيها 3 مزيانين، داكشي اللي غادي ندير. هنايا لافوكا شتي كيويه وحده دايره شي 7 دراهم 0.70 سنت. غادي ناخدو البنان. باقي عندي 2 بنانات في الدار صغيور فهمتي. ناخدو هادي تبان مزيانه. البنان تقريبا دولار 10 دراهم. اجي نتسركلو دابا. هنا اللي كنشري الشوفان شتي، صراحه قرب يتقاد عليا الشوفان. كاينه هادي دايره كيلو تقريبا 483 بحال قلتي 3.7 دولار. هادي فيها نص كيلو. تعجبني هاد الرقيقه هذا بيرفكت بيكين فور بيكين. هانت قراوه الاخوان شتو حلال شتو. احنا غنمشيو نوريكم بزاف الحوايج هنايا. هذا 500 غرام. هذا الرقيق معرفتش واش الرقيق هذا بيج ليفز. بيج ليفز هذا الكبير، مكرهش هذاك السمول ليفز. تعجبني السمول ليفز الاخوان ما عرفتش علاش. يا بسم الله زيد على الله.
زيد هذا ما تتقداو معايا. هنا كاين اللوز، هنا كاين الكركاع، بيسطاش، شاطة كبيرة فلاش خدام فهمتي، ما عندهمش مشكل اليابانيين. هذا خديته مؤخرا $5 كاكاو مزيان. وهذه تنصحكم تشريوها الاخوان مزيانة. انا عندي شريتها من كوسكو، البينات باتر راه مزيانة. وهادو ردوا منهم البالة الاخوان، بحال هاد السندويشات ردوا منهم البالة، تيكون فيهم الجيلاتين. تنصح شي واحد يشريهم، تيكونوا رخاص دايرين 5 دراهم ولا ما عرفت شحال. حنا مازال عندهم بزاف ديال هنا داك الروز فهمتي. انا بغيتي تشري بطاطا حلوه لا يعني واجده، يعني هي كتسخنها. انا غادي نشري ديك ياكيمو تقادت لي، كل فيديو كتحضروا ليه الياكيمو. اخوان فينكم شفتكم خشيين في الباسكيت. المهم خديت المطيشه والخيار وليت خديتهم معاه. غنشوفوا دابا الطوطال شحال. حتى كنا غادي لقيت المهم الخيار زدتوه فهمتي. دابا بقات لي 600، ردوا عليا 627 ين، يعني شحال خسرت دابا هي. المهم الاخوان خديت مطيشه كيشدو، مطيشه الشوفان بنان والخيار. حطيت معايا بريكالون هنا ما تنسدش البيكالون الاخوان فهمتي، تنسداش. دابا خصني ناخدو هذيك البطاطا حلوه. هي هنايا تبان لي ناخد شي وحده باش تقضي واحد النهار ونغد لي عاوتاني نشري شي. تفاح عندي، ناخدو هذاك الخبز تيعجبني مافين. وحده اللي بقات ها هي ناخدوها ويتكا عليها شي واحد. شي غادي تقريبا حاليا وصلنا شي 1200 ين تقريبا، مزيانه. المهم قل من $10. هادي مسكينه كتعطي الحليب اللي يجربوا شي واحد، تعطيني الحليب قلت لها حتى انا راه مريض. جدك حتى هي ما تشرح لها، قلت لها لا ما قديتش، تقول لها راني صايم، هي كاع ما فاهمه بعدا شنو هو الصيام. هذا راه السوشي الاخوان هانتوما شفتو. هاد السندويشات راه مزيانين هاهما شفتو، ولكن دابا راه داير 300 شحال، دابا داير 420 ين. هذاك ديال البيض والشريم يعني الكريفيت مورا 9 الليل تيولي ب 150 ين. تخيلوا معايا هادشي كامل تيرخص. دابا نخلصوا هادشي ويلا نمشيو في حالاتنا. اخوان شفتوا دابا $10 اش شديت بها خيار مطيشه
البنان، الشوفان، بطاطا حلوه ودوك المافن. يعني دوك ماشي دوك الضروري، المهم الخضره ضروريه، ولكن الضروريات هو البيض وسميتو والدجاج. هادو تيكونوا مهمين، ولكن الدجاج تنمشي ليه شينو كوبو، فهمتي. هادشي اللي كان الاخوان. المهم 10 دولار اش تقدر تشري لك في اليابان. هانتوما شفتوها دابا. هي دابا نوريكم بالكو جا في الغروب. يا سلام ما شاء الله. الله يتقبل صيامكم وصيامنا الاخوان. دابا باقي تقريبا ربع ساعه للمغرب، 15 دقيقه. شحال الساعه دابا؟ هنا فين عندي الطاسه بالقهوه، عندي هنا التوستر، هنا هذه كوفي ستيشن، تلفازه والبلاي ستيشن. وين نتوما بغيتو شي جوله؟ دابا ندير لها شي فيديو خاص. ها صباح الخير عليكم الاخوان. يوم ثاني، دابا متجه للعمل ديالي. عندي اليوم تقريبا شي 6 ديال الكلاسيس. دابا غادي ننزل المحطه الاخرى، مع خصني نشونجي التران 2 المرات. عندي طير القطار. دابا غادي ننزل واحد الصابوي لتحت اللي هو اساكسا لاين. هاد البلاصه هذه المحطه سميتها غوطاندا. فيها بزاف ديال الاوفيسز ديال المكاتب. غوطاندا ما عنديش معها سبحان الله العظيم كامله. تحس براسك في واحد البلاصه فيها الصداع. واخيرا وصلنا يا صاحبي. راسكم على الحاجه الاخوان، الترند زاد في الثمن في اليابان. اليوم لاحظت واحد المقتطعات في شكال، لان كانوا يعلنوها تقريبا شي 3 شهور هادي. كانوا داروا بان شركه الجي ار غادي يزيدوا في الاثمنه تاع طوكيو مترو، ولكن الاثمنه اللي تزادوا بحال قلتي تزاد واحد $1000، تلقى تزاد 100 ين على حسب الديستينيشن. فمرحبا بكم في مدينه قريبه لغوطاندا سميتها توغوشي غينزا. جالي دابا واحد السؤال غادي نجاوب عليه دابا في الكومنتير ديال واحد الدري سميتو طمرم. حسب ما فهمت السؤال ديالو تيقول خويا انا بغيت نقرا في اليابان بعد التخرج من الجامعه باذن الله، ويختار التخصص اللي بغا هو في اليابان مخالف التخصص اللي راه يقراه في البلاد، وبغي يعرف فرص العمل للاجانب هنا في اليابان. هي فكره تجي تقرا في اليابان، فهي بعد التخرج فكره زوينه، خاصك تعرف ولا تعرفي. المهم ما عرفتش ذكر انت ان كاين واحد الامور مهمين في اليابان. اول في اليابان تقدر تغير التخصص ديالك، يعني ماشي ضروري تقرا نفس التخصص اللي قريتيه في بلادك، ولكن كيبقى حسب الجامعه والبرنامج اللي غادي تختار. ثاني حاجه خص تكون عندك اللغه اليابانيه، فهي رقم واحد هنا في هذه البلاد هنا. ثاني حاجه تكون عندك اللغه الانجليزيه اللي تقدر تكالي بها، ولا تبقى اللغه الام هي نمبر 1. فهمتي؟ وكنصح باللغه اليابانيه. فثالثا فرص العمل بالنسبه للاجانب. اسمع، الا ما كانش عندك اللغه اليابانيه وبغيتي تبقى ديما في اللغه الانجليزيه، فكاينين تخصصات مثلا الترجمات واللغه حول الفنادق والاي تي. التكنولوجيا الاي تي راه مطلوبه بزاف الاي تي. ولاني بكل صراحه اللغه اليابانيه كتساعدك بزاف في اليابان. كتحس تكون عندك واحد ادفانتج، ولا عندك بلاص انجليش بلاص جابانيز، راك انت هو الماستر هنا في اليابان. فهي صديقي اللغه اليابانيه مهمه جدا. وكاينه واحد اللعيبه ديال الميكس اللي كتعطيها لك منحه الجامعه،
خصك تلقى الجميلات ديك ميكس، فهي كدير لك سبونسرشيب. فهاد الطريقه هذه تكون احسن وكتجي فابور اليابان، ولكن خص تكون دماغ كي تنقولوا حنا في المغرب، تكون عبقري. السلام عليكم اخوان، رجعنا لكم من جديد من بعد ما سالينا العمل. اليوم كان داز طويل ان شاء الله، داز طويل الصراحه، ولكن كان اخر نهار في الصيام هنا في الخدمه. هذو محطات الصغار ديال اليابان، شفتو اسم الطمين. هذا اكواريوس شريته من دراك ستور رخيص. شحال كيدير في السيفن إليفن؟ كيدير تقريبا 170 172 ين، ولكن في دراك ستور شحال داير 89، يعني رخيص، ارخص بدرجه ما يمكنش. طرجه يا فتاح يا رزاق. اخوان كي دايرين؟ صحه لاباس؟ اليوم الثالث، اليوم الثالث، مرحبا بكم في كوكب اليابان. اليوم الثالث، اليوم اخر نهار في رمضان الاخوان، عيدكم مبارك. ما عرفتش متى غادي نحط هذا الفيديو، المهم هذا هو اخر نهار في الصيام، وغادي نجاوب فيه على بعض الاسئله ونشارك معكم الروتين اليومي ديالي في يوم العطله. هادشي اللي كاين يوم العطله، حيت انايا عرفت انا غادي يكون العيد ان شاء الله بالجمعه. المهم حنا مازال تنقولوا شديتها 3 ايام، هي هذيك شديت هذاك الدي اوف الخميس، الجمعه ان شاء الله العيد في اليابان، السبت الحد كاينه عطله، والجمعه كاين شي يقولوا ليه بابليك هوليداي في اليابان 4 ايام. ومن اليوم قلت نهار الاخر في رمضان نخرجوا نديروا واحد شويه الاوبر، واحد ساعتين في المكانه، فما تبخلوش علينا الاخوان، وعلى بركه الله ليتس جو. يا سلام، اليوم الجو زوين، اليوم كانت الشتاء ولكن راه كاينه طايحه درجه الحراره، ما باردش الحال، الجو معتدل. وغادي نجاوب على واحد السؤال، واحد السيد كان قال لي ديال الفيزيك، استاذ الفيزيك، هذه من اصعب صراحه، ما عمر شي واحد سول هذا السؤال، وهذا من اصعب الخدام اللي تقدر تحصل عليهم في اليابان. علاش؟ كاين امتيازات كبيره بالنسبه للمواطنين، تيفضلهم على الاجانب، فهمتي؟ بكل صراحه اليابان هي. وثاني حاجه هو الناس ديال رعايه المسنين، هي كاينه في اليابان، موجوده في هذاك المجال ديال رعايه ديال المسنين. كتمشي دار العجزه وكتعتني بهم، الديري نيرسري، ما عرفتش كيفاش يقولوا لها. المهم صراحه ما عمر شي واحد سولني هذا السؤال. هي هذا الميدان هذا تيخدموا فيه الفلبينيين بزاف، تيجيو اليابان تيطيحوا عليهم رخص. اما بالنسبه كاجنبي مثلا كمغربي افريقي فصعيب صراحه، ما عمرني شفت شي واحد الا لك تقاتل هنايا مزواج ولا شي حاجه، ولكن كلشي ممكن، كلشي ممكن. فاحنا غادي نجاوبوا على هذه الاسئله. دابا جانا واحد الاوردر. شوف هاد البلاصه كيفاش دايره الاخوان، يا سلام. شوف هاد الشارع هذا كيفاش داير، غادي نرجعوا منه. هانتوما الاخوان بحال غادي في اوروبا. شوف هاد البارك قداش. غتنجيب لكم انا غير الجواهر المخفيه. شوف ويلي ويلي ويلي، يا سلام. طيح هذاك في الارض، داك الكركاز واقيلا ما عطيتش يقولوا ليه باللغه العربيه. ما عطا شنو هو هذا الاخوان. ترجع نوريه لكم. دابا غادي خصني نوصل الاوردر هو الاول، ومن راكم عايشين معايا. كيطيح، شوف رد البال. يا سلام، والله الا لا. وانايا مشوكي دابا. هادي تسمى الباي تاون، قريبه للبحر هادي الاخوان. شوف نقول لكم، طلعوا للشمال ديال طوكيو راه فيه 100 شاف.
بنادم تيجي لليابان تيبقى مخشي في هذاك شينجي شيبويا، سيروا ليوكوهاما، سيروا لكاماكورا، راه كاين العجب ما يتشاف الاخوان، سيروا لكيوطو. المهم حنا وصلنا ونرجع لكم من بعد. ليتس جو. دابا ندخلوا الاوردر. شات الاقامه كيفاش دايره الاخوان، راه هربه اول مره نجي ليها. عرفتي شحال فيها الطبقه؟ انا بعدا خصني دابا نمشي للطبقه 13. الاقامه هادي راه فيها اي بي سي، دابا خصني نمشي للسي ليها. شرحت لي هذيك اللي في الريسبشن ظريفه مسكينه. خصك تعلم اليابانيه شويه الاخوان، فهمتي؟ تتعاون. صعوبه باش لقيت الرقم ديال المنزل ديال عرفتي علاش؟ كاين العمارات هنا اي بي سي، وكل طرف هذيك العماره فيه جوج ارقام من هذوك الابارتمنت. شتي دابا هنايا كاينه مثلا عماره سي مقسمه على 3 وفيها 3 ديال الاليفيترز، كل اليفيترز عنده الابارتمنتس اللي كيدي لهم. قامت هنايا بحال داخل شي سوفيتال ولا داخل شي مامونيه في المغرب، ولا تيجيب لك الله انت بحال داخل شي شي اوتيل 5 ستار ولا شي حاجه. انت راه غير داخل لواحد فهمتي اقامه ساكنين فيها ناس عاديين وصافي. دابا هاد البارك فين تجلاس، روبيني فين تغسل وجهك، تشرب الماء هاني ماشي مشكل تشرب. ها هو هذاك اللي قلت لكم الاخوان باش ما ننساش. عرفت شنو هو هذا؟ شتي اسمحوا لي، شتي تاع قاسي. دابا صافي بدات الزيالجه الاخوان. شوف دابا هادو كاملين غادي يوليو ساكورا. شتي يا سلام. أنا جبتكم من هذا الكوان هذا باش نجاوبكم على بعض الأسئلة. واو. المهم في اطار الاجوبه على الاسئله، هذا السيد تيسول على الحكم الدراسه ديالو في هذا الصدد اللي هو في المراكز ديال رعايه المسنين. هذوك الناس اللي كيديروا الكينيثيرابي ديال الناس المسنين، هذوك اللي كيديروا الكير كتسمى الالدري كير ديال الهيلث كير وداك الشيء. هذا الميدان وهذا الميدان هذا الصراحه الشروط ديالهم نقول لك اخويا بالنسبه لهذا العمل في هذه الرعايه المسنين هنا في اليابان اللي كيتسمى الكايغو باليابانيه. في هذا المجال فيه طلب كبير بزاف، خصوصا مع التقدم الالدري في اليابان، الشيخوخه غادي وتتكبر هنا عليه طلب كبير، بالتالي كاين فرص مزيانه للاجانب الصراحه. ومن ضمنهم كي قلت لكم الفلبين فهم صراحه تحصلوا على هذه الفرص العمل، ما عمرني شي مغربي صراحه خدام في هذا. المهم نقول لك انا الشروط حسب البحوثات ديالي، فاهم حاجه هي اللغه اليابانيه، وغالبا كيطلبوا المستوى ديال الانتري، وبعض المؤسسات كيطلبوا الانتو. فهمتي ركز معايا، الانتري تنقولوا الانترميديات والانتو راه طالع بزاف. انايا وعندي قريت الان 4 دابا راه عندي الانتري انايا حاليا. فباش تقدر تواصل مزيان مع المرضى والطاقم فهمتي خص تكون عندك واحد المستوى ديال اللغه اليابانيه، ويكون عندك تخصص في دراسه المجال الرعايه والتمريض. وهذه النقطه هذه قوه راه تكون عندك فيها ادفانتج، وتكون عندك قدره على التاقلم مع العمل ديال الانسان ديال اليابانيين، ويكون عندك الصبر وعندك واحد القدره ديال التحمل، لان راه اليابانيين كبار السن دايرين. المهم راكم عارفين الناس كبار السن تيكونوا بحال الدراري الصغار. وبالنسبه للناس اللي مازال ما عندهمش اللغه، كاينين برامج كتجيب كتجيبك اليابان وكتعلمك اللغه، تدريب بالمجال في المجال لرعايه المسنين، يعني كيديروا لك تدريب خاص.
ومن بعد كتخدم، ولكن خاص الالتزام والجديه. والفرص العامه صراحه في مراكز رعايه المسنين، يعني دور العجزه، كاين مستشفيات ومراكز اعاده التاهيل، وكاين برامج حكوميه اللي كتدعم هذا البلان هذا. فنصيحتي هو كمل الماستر ديالك في التخصص هذا، وحاول تبدا في تعلم اللغه اليابانيه. كي قلت لك الانتري، على الاقل الانتري، فهمتي، راه عندك شويه ديال التشالنج، حيت هي المفتاح الحقيقي باش تخدم في اليابان، فهمتي. الانجليش نسى عليا. فهذا الشيء اللي كان اخويا. ودابا يلا نتسركلوا نكملوا نخدموا شي شويه ونسركلكم، بعدا نجاوبوا على السؤال الثاني اللي هو تا هو مهم. يلا ليتس جو. كيفاش داير هذا الدار هذا؟ يا سلام، شوف هاد الإقامة كيفاش دايرة، شوف هاد الكرسي باقي جديد هنايا. هادي بلاصة فين تغسل، إلا كنتي جايب شي صباط موسخ ولا شي سبرديلة ولا بيكالا، فهمتي. أنا مازال كيبنيو فيها دار بناية، شتيهم. يلا حتى أنا هاد الأوردر هذا شكال الدير الله كيتبناو هنايا، شتي الورود. اخوان، كان جاني هذا السؤال ديال الفيزيكس اللي هما معدين اللياقه البدنيه هنا في اليابان، وهذا السؤال مهم لان كنت انا كنقلب في هذا الميدان شحال هذه. الاخوان، بالنسبه لهاد فرص العمل ديال مدرس ديال الفيزياء، ما عرفتش واش قصد مدرس ديال الفيزياء في اليابان ولا معد ديال التربيه البدنيه، فهمتي. فانا غادي نجاوبوا بجوجهم لان عندهم نفس الجواب. فاول حاجه باش تكون مدرس في المدرسه تشتغل كمعد بدني، خاص الامر ليس بالسهل الصراحه، ولكن كلشي ممكن وتعتمد على بعض الشروط. فمثلا الا بغيتي تكون مدرس ديال الفيزياء في مدارس يابانيه حكوميه، جانب صعب جدا. خصك تطلب بحال قلتي، خصك تكون انت شي عارف جابانيز لا ما عرفتش. في هذه الحاله خصك تكون عندك اليابانيه بعدا N1، وتكون رخصه التدريس تكون يابانيه، يعني تكون انت متخرج من معهد يعني يونيفرسيتي يابانيه، ومستوى عالي بطبيعه الحال في اللغه اليابانيه اللي هو N1. وباش تخدم في المدارس الدوليه هي افضل فرصه، لان التدريس بالانجليزيه كتقبل كاستاذ اجنبي، ولكن لازم اللغه اليابانيه. الجامعات ممكن تحتاجوا لهذا كيحتاجوا الماستر والدكتوراه، والسجل الاكاديمي يكون قوي. فهذا الشيء اللي نقدر نقول لك صديقي. اما بالنسبه لك تقصد استاذ التربيه البدنيه، لا هي صراحه في المدارس اليابانيه كتحتاج يابانيه قويه جدا. اول حاجه احنا مازال كنعاودوا نرجعوا نفس البلان، لازم اللغه اليابانيه صديقي. فلك تقصد مثلا يعني مدرس ديال التربيه البدنيه، فكاين المدارس اليابانيه الحكوميه صراحه صعيبه بزاف كاجنبي، خاصك اللغه بعدا الانوان هذه ما نهضروش عليها. فكاين المدارس الدوليه افضل خيار، يعني باش تكون تدرس. الا بغيتي تخدم الانجليزيه ديالك تكون مدارس دوليه، يعني انترناشونال سكولز، حتى هما غادي تلقى المنافسه كبيره عليه، وتكون عندك بطبيعه الحال الشهاده في التربيه البدنيه والرياضيه والخبره في التدريس. الا جبتيهم معاك راه هما كيديروا لك التيست هنايا. هذا الشيء اللي كان صديقي باش ما نكثرش عليك كثره المعلومات، ما نكلفكش. اخوان، يوم الرابع بعد ما اعلنت اليابان ان يوم عيد الفطر هو يوم السبت، فقررت نكمل لكم سلسله الاسئله، حيت جاوني بزاف الاسئله من البارح اليوم. وشكرا بزاف، الفيديو راه فات 1500 مشاهده، اول فيديو في القناه. شباب تخيلوا معايا اكثر من 1000 شافوا وقليل و300 اللي دار سبسكرايب، قليل كاع. لا شفت الفيديو تقريبا شي 227 اللي داروا سبسكرايب. اخوان سبسكرايب، انا عارفكم كاع اللي كومونطا دار سبسكرايب، ولكن كاين اللي تيجي تتفرج ما كيديرش سبسكرايب، كيبقى تتفرج وقيلا ما تيعرفش يديرها. المهم يلا ليتس جو. عرفتي هاد الاقامه اللي جيت لها اليوم في اطار العطله، فاليوم كاين واحد شويه الشتاء. واش عرفتي اوبر والتيب مشتت الاخوان، اللي ما بغاش يخدم والله. وجيت لواحد الاحياء واعره هنايا ما عمرني جيت ليها في حياتي في اليابان. دابا باقي لي واحد الاوردر زيد فيه واحد الدرينك درتو هنايا، فنتيوه دابا. ما عرفتش نبان لكم مزيان ولا عرفتي الجو مضبب.
انا غادي بشويه. عرفتي شحال من واحد قال لي واحد الدري في هذا السؤال هذا، قال اش ما ديرش باسكيت؟ راه نديرها نعلقها ولكن ما تعجبنيش هذه خوان، فهمتي؟ بيكالتي انا عزيز عليا مثلا باش الرده ديالي فري. هو صراحه راه فكره زوينه، ولكن الا درتها ما غاديش نخليها فيها، خصني ضروري نحيدها، ولكن دابا نشوف. حيت ما اوبر ما كنديروش فول تايم الاخوان، فهمتي؟ اوبر راه غير ملي كنبغي نصور لكم ولا فهمتي باش تعيشوا التجربه وداك الشيء. ولا سلوق نتوما كتزعموني كندير الاوبر راكم مشاركين معانا. هادشي اللي كاين. حيت كاين شويه الوقت دابا مع كاينه العطله ديال السبرينغ، خصوصا بالنسبه للتيتشر ما تعرف هاد البلان. كاينه العطله ديال السبرينغ فيها 2 سيمانات، داكشي علاش كاين الوقت وتنصور لكم وجات مع الفيديو القناه الجديده. المهم غادي نديرو جميع التضحيات باش ما نحبسوش هاد القناه الثانيه، راه تعجبكم. يلا عرفتي اخوان، عرفتي هاد الاقامات هادو تقريبا تخيل معايا كل اقامه فيها اكثر من 40 طبقه، والناس كيدومونديو دابا هي الفاست فود، عرفتي؟ خصنا ستاربوكس، ماكدونالد، كاي اف سي. واش عرفتي شحال ديال الناس؟ وهي اللي ما بغاش يخدم الاخوان، والله هي اللي ما بغاش يخدم، هي اللي ما بغاش يخدم. داك اللي تيسمع الهضره تيزيد تيبكي. اليابان وهادي. والله الا هي اللي ما بغاش يخدم الاخوان. ولكن بيكالا ماشي الكتريك ما تنصحكش، غادي تعذب، خصوصا ما كنتيش عندك اللياقه البدنيه مزيان. انا مولفها وبيكالتي الاخوان فيها تقريبا فيها اقل من 10 كيلو، يعني راه تنهزها بجوج السبوع. البيكالا ديالها راه خفيفه. المهم هاد العماره ديما كنجي لها الاخوان. دابا غادي ندخل لها، شوف غادي نطلعكم معايا عاوتاني. شوف دابا هذا النهار الرابع نتوما عايشين معايا. فالعطله ديال السبرين كي قلت لكم ديال التيتشين، انا نسيت ما قلتهاش لكم الاخوان. ما كاين شي دراري قالوا لي كيفاش كدير الوقت بين، كيفاش اخويا مزيد تدير الوقت، راه حمقتينا. غادي نمشيو نهزو واحد الاوردر الاخوان. انا عارفكم تستمتعوا. شوف الجو كيداش، هادي المدينه. عرفتي ما سخيتش بهاد الكوار، ولكن من دابا لقدام غنبدل لكم البلايص، تشوفوا واش نكتشفوا شي بلايص اخرين اللي بعاد على طوكيو، بعاد على الزحام اللي ما فيهمش التوريست بحال هادو مثلا، فهمتي؟ ونتيكم معايا ندير لكم سفريه بالبيكالا في طوكيو، في تشيبا، سايتاما، نتسركل بكم. عرفتي بيكون واحد الكونتنت، واحد المحتوى الاخوان خطير جدا، ومنها كنجاوبكم على الاسئله مسركلين. المهم الاخوان هذا الفيديو غادي تحط مورا العيد بشي 3 ايام ولا يومين حسب ما اظن. دابا كنصور لكم ليله العيد، فهمتي؟ يعني حيت غدا غادي نصور لكم اجواء العيد في اليابان في القناه الاولى، داكشي علاش. ف داكشي علاش غادي نكون مشغول، خصني نفيلمي لكم ونرجع نيديتي القناه الاولى نحطو لكم باش يكون المحتوى مختلف وزوين وداكشي. بطبيعة الحال ندير لكم بيكالا فيه حتى هو. دابا جيت لستاربوكس غادي نهز هاد الاوردر هذا. دابا عندي شي اوردرات ديال ستاربوكس. عرفتي اليابانيين تيموتوا على ستاربوكس. دابا نديو هاد الاوردر، ليتس جو. اليوم راه زاي غنشارك معكم شحال في الاوردر، شحال حيت نسالي هادشي. ليتس جو ليتس جو. يا سلام، عرفتي الجو زوين اليوم، ما كاينه الشتاء. غادي يطلع فيديو واعر. استمتعوا ليا بالفوركي الاخوان، الا يحوجكم. دابا غنمشيو الى الامام. قربنا، باقي تقريبا 2 دقائق. العمارة كيفاش دايرة، يا سلام.
دابا باقي لي اوردر الاخر، دابا حاليا 4 الاوردرات، غنشوف شحال صورت فيها تنوصل غدا نقول لكم. بعدا غادي نقول غادي ندير ديديكاس للدراري اللي صيفطوا سميتو وجاوبكم على شي بعض الاسئله. راه ما نسيتكمش، لا تقولوا نسيتكم. فقره ديديكاس ياسين من اكادير امازيغ. راه حتى انا امازيغيه ما تعلمتش اللغه الامازيغيه، الوالد الله يرحمه كتهضر بالامازيغيه. فتحيه لياسين وديديكاس ليك. عاوتاني ديديكاس اخر فياسين قال لنا بالتوفيق ان شاء الله. شكرا جزيلا ديديكاس ليك، وديديكاس شكرا بزاف على هذه اللحظات با سفيان، تحياتي ليك. ديديكاس ليك اخويا سفيان من قاع اليابان. عيش وما تحضيش. الساكورا الشاب بدات، لا واقيلا موحاش الساكورا هذيك ما شفتهاش. المهم بات ليها بيضه وداك الشيء، ما كنظنش الساكورا عنده واحد السميه اخرى. المهم اخر يوم في شهر رمضان، عيد مبارك سعيدا يا اخوان. ديديكاس عشيرنا وخونا الله يحفظك اخويا. هذا ما دروبيش بهجاوي في اكادير، مزيان اخويا الله يسر. نينا تعيش الريش مع اليابان. الا بغيتي تربي الريش الضرائب غادي يخليك تربيه الوز. المهم تيبقى كلشي الحمد لله. شي بنادم الا غدت ليه حياته يكون يخرج من المحيط الراحه ديالو، راه هذيك راه نعمه. الله يسر الجميع. هاي وبدايس رياض الزهر كي جيتكم في الاداب. اليوم خاص تكون مؤدبه يا المال. 4 نتوما اللي كليكيتو على اخوان. انا ما تكليكاوش على هادي، غتجبدوني انا الصداع شاوتي. ليتس على بركه الله. من بعد غادي نجاوب على واحد السؤال. دابا نشارجيو التليفون حتى كيوصل 20% كتبغيش تخدم لابليكيشن. جاني واحد السؤال ديال واحد الدري قال لي واش في نظرك اليابان تاع الاستقرار واش كتفكر تعيش فيها في مره؟ عطاني جوج الاسئله في دقه واحده. تو بيرد وان ستون. ما عرفتش حتى هي ديك صحيحه ولا لا، شحال هادي ما قلتها. وفي نظري انا اخويا اليابان احسن من اوروبا وامريكا. انا بالنسبه ليا تتبقى اليابان واحد البلد امن، فهمتي؟ ما كاينش اللي غادي يصدعك ولا الفرع. المشكل الوحيد هو اجيو لهنايا. المشكل الوحيد الا كنتي ما تهضرش اللغه مزيان فكتجيك الحياه صعيبه. ما حد كتعلم اللغه وكترخف عندك الحياه شويه. عاوتاني دابا كاين واحد المشكل اخر هو الاجانب بداو تيجيو مؤخرا وكيديروا المشاكل، فهمتي؟ خصوصا في هذا التوريست هذا اللي كثر بزاف، فبدا تيصعب الحياه على الاجانب. واش غادي نستقر فيها؟ ما نقدرش نجاوبك على هذا، فهمتي؟ لان الحياه كتغير، ما تعرفش شي وقع في الحياه. ضروري بنادم ملي يوصل واحد السن كبير وديك الساعه غادي يقرر واش غادي يرجع للمغرب ولا يدير شي بيزنس هنايا. وشوف ما تعرفش الظروف اش تجيب والحياه تستمر. اما بالنسبه لولادك من الاحسن يعيشوا في اليابان اللي غادي ياخذوا واحد ايديكيشن واعره. بطبيعه الحال ما تنساش الدين، خصك مره ديهم المسجد يقراو اللغه العربيه. راه كاينين فصول الدعم رخيصه وما مكلفاش كاع، وتعرفوا على الاسلام، فهمتي؟ راك عارف اليابان الحاجه الزوينه هنا في اليابان انا المدارس ما كيفرسيوش الديانه على التلاميذ ولا شي حاجه، فهمتي؟ غير بعض المرات انت كيكون واحد مثلا واحد النشاطات، مثلا التلاميذ تيبغيو يزوروا مثلا التيمباز ولا داك الشيء تيعلموا الوالدين اللي ما عندهم جنسيات مختلفه، تيقولوا لهم واش ماشي مشكله وهذه الا كان هو والديه مسلم وداك الشيء. مع هذا الشيء كتطرح ما الاول ما كتبغي تقيد ولدك، فهمتي؟ من الاول كيكون داك المينسيت، تيكون داك الاجتماع
وديك الساعه راه بطبيعه الحال الا كان ولدك مسلم فاليابانيين المعلمات والاساتذه ما كيقربوش شي حاجه يوريو شي حاجه خارجه على الدين ديالو، فهمتي؟ لان هاد الناس معقولين باش نكونوا متواضحين. عرفتي جاني هاد السؤال هذا قال لك ندير لكم تير بيكالا في الليل، والله تنديرها على خويا، علاش لا؟ نشوفوها هاد سركلو ديروا جوله بالليل، انه قطار قاتم كن حذرا يا مهدي. كاين طلعه اخر نهار في الصيام الاخوان، ترى ما يمكنش. رمضان داز كي البرد، رمضان داز بحال البرق. هاد الحي هذا اول مره كندوز منه الاخوان، شوف كيداير. اجواء اليابان في رمضان، اخر يوم في رمضان الاخوان. عيدكم مبارك سعيد، وعيش وما تحضيش، عيش. عرفتي بكثرة الناس يتفرجوا دابا في هاد الفيديوهات غتنسى الكوموندي تيقول لك اخويا انا بغيت نتفرج، اخويا انا ما بغيت لا نسول لا والو، بغا هو غير يتفرج. بليتكم دابا رجعت لكم الاوفر دوز دابا. اسيدي بالصحة والراحة. يلا لايك الاخوان باش تعاونوا الفيديو، فهمتي؟ انا كنتشجيعات ديالكم تزيد تحفزني انايا، تولي بلا ما تنشعر تنقول لا خصني نصور للدراري والدريات تاهم، تنقول خصني نصور العشران. نجاوب على واحد السؤال ديال هاد خونا، قالك اخويا مهدي باغي ندوز الجي اف تي ومن بعدا نتبع عليها الاس اس دبليو، اوكي؟ واش لونجلي خدامه بهم؟ اخويا دوز جي اف تي بعدا ياك، ومن بعد الاس اس دبليو ياك. خاصك تعرف بان الانجليزيه بوحدها ما كتخدمش في الاس اس دبليو. باش نقول لك خاصك تنجح في الجي اف تي الاخوان. الجي اف تي هو اللغه اليابانيه، المستوى اللغه اليابانيه A2 تقريبا، وتيكون عندك اليابانيه بسيطه على الاقل واحد الان 4 صافي. بالنسبه للانجليزيه غير مساعده، ولكن الخدمه والتواصل كيكون باليابانيه، فهمتي؟ يعني بخلاصه الانجليزيه ما كافياش. بالتوفيق اخويا. اللغه اليابانيه صاحبي، ولكن عندك شهاده راه هما كيدوزوا لك امتحان على بالنسبه هادشي تهضر عليه بالنسبه اللي بيدفع الجنسيه ولا شي مدرسه ولا داكشي، فهمتي؟ فهادشي اللي كاين. عرفتي دابا هي تخلصت في الكاش شحال عطاتني 6000 ين و650 ين، اللي هي تقريبا واحد 45 دولار. كاع داكشي اللي عندي في الواليد غادي يقطعوا الاوبر. خديتو كاش دابا هي. هاد البنات تيوقعوا في الاوبر صراحه، ولا مؤخرا هادشي صراحه ما تيعجبنيش لان غادي تصرفهم. دابا الاخوان شدينا تقريبا هاني شفتوها. دابا الاخوان شديت ما عرفتش هي 5000 ين عندي، قول 6000 ين والصرف. المهم غنشدها غادي نلوحها في الكونت، ولا حيت الا ما لحتهاش في الكونت غادي نصرفها اليوم. وراكم تما ليتس جو. هذا غادي نتي اخر اوردر الاخوان، هذا فيه تقريبا 500 ين الاخوان، 486 و 500 ين، يعني 4 دولار 7 دقائق. حسب انا كيفاش كنمشي بالدراجه كندير 4 دقائق. من بعدا غادي نديرو فقره الاسئله، فقره الكيو ان اي يا الاخوان. غنجاوبو على بعض الاسئله المهمه. بعد ما سالينا اوبر الاخوان، داكشي اللي صورت لهم في الواليت غير هاد الصباح هذا. شحال دابا خدمت؟ 3 تسويعات. قول 12 دابا 3 لارو، بديت من 12 ل 3 لارو الاخوان. صورت 50 دولار، تخيلوا معايا 6600 ين، ولكن الواليت فيها 5124 ين.
عاد زيد تحيدوا من هذاك الشيء اللي سميتو كاش اللي شديت. شحال شديت لهم في الكاش؟ 6650. فهي اللي صورت لهم. هادشي اللي في الواليت ينساه لان غادي يقطعوا الاوبر في البيمنت. اخوان فقره الاسئله اللي هي كالتالي. خويا مهدي اليوم ارينا الحي الذي تسكن فيه. دابا نديرو ليه شي بلان. نريد منك ان تعلمنا في كل حلقه بعض الكلمات اليابانيه وترجعها الانجليزيه وجزاك الله خيرا. كاينه هالو، كونيتشوا، نايس تو ميت يو يعني تشرفت بك، هاجيمي ماشتي. ولا ممكن تقول يوريشكو اونيغايشيماس، هاجيمي ماشتي، صباح الخير، وهايو غوزايماس، جود مورنينغ، جود نايت، وياسومي ناساي، بليز اونيغايشيماس، بليز اونيغايشيماس. كاين هذا السؤال هذا اللي بزاف ديال الناس سولوا عليه. الا كنتي كتاكل في المنزل قام عليك رخص ولا غلا ماكله برا؟ الصراحه بعض المرات نفس الشيء يعني ما كاينش زعما كذب عليك الكذاب. الا بغيتي تاكل اقتصاد يعني كتاكل واحد الماكله اللي كتغلط فهمتي، يعني كتاكل الروز ولا الناطو. هادو كاينين شي يابانيين كيقتصدوا على الفلوس. خويا عيش فهمتي، ما غدي والو، صحتك هي اللي غادي تدوم لك. اما الفلوس بدا تخبيها وما تخبيش اخويا، انفيستي. هادشي اللي كاين. اليوم الرابع في المثل لكم هذا، غدا الفطر، فغادي ندير فيديو في القناه الاولى حول عيد الفطر في اليابان. فهاد القناه هذه خاصه الحياه اليوميه وكنشارك معاهم الاسئله ديالكم. وشكرا جزيلا. واتمنى ان الناس اللي كيتفرجوا ما كيفهموش اللغه المغربيه فانا غنحاول نبسطها، وهذا الشيء اللي كاين. وتحياتي من هنا لتما نقول لكم واشرا مبروكه وعيد مبارك سعيد.